السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقائي وزملائي الأعزاء، أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا بخير. إن شاء الله النهاردة ميعادنا مع درس النهاردة ومعلومة جديدة إن شاء الله بإذن الله. أتمنى من الله إنها تفيدكم. تعالوا معانا إن شاء الله في التمرين عن إن جالي أوردر إن أنا أكافح مكافحة شاملة في بيت لسه جديد قبل ما يسكن. تعالوا معايا عشان أقول لكم إيه اللي بيحصل بالظبط في المكافحة الشاملة. تمام؟ يا ريت اللي بيخش يشوفني أول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ويشارك الرابط مع الغير. النهاردة الدرس ان انا اخش مكان، تمام، قبل ما العميل يجيب العفش اسف، قبل ما العميل يجيب العفش بتاعه بيطلبني علشان أأمن له المكان، علشان لما يجي يحط العفش يحطه على نظافة، يبقى واثق ان المكان الحمد لله آمن ومن غير حشرات. تعالوا بقى بينا هنشوف المكافحة الشاملة بتبقى ازاي. احنا هنا المفروض هنتعامل حشرات زحفة وقوارض، تمام؟ ماشي. لما اخش مكان فاضي زي ايه اكتر حاجة باخد بالي منها؟ مصادر الإصابة. مصادر الإصابة هتبقى فين؟ بعدهم علشان أحصرهم، علشان أبدأ أتعامل عليهم، اللي هو البلاعات الخلفية بره الشارع، تمام. بعد كده بدخل المطبخ والحمام، دي أكتر أماكن هتبقى عرضة للحشرات الزحفة، تمام. هنأمن المكان داير ما يدور، عشان نملة، عشان صرصار، أو احنا هنا بنقول عليها سماسيم. النمل بيتقال عليه في الخليج سماسيم، تمام. هنأمن داير ما يدور. طبعا احنا عارفين ان اتجاه الحشرة بتبقى في الركن والزوايا، تمام. بالإضافة ان احنا كمان علشان المكان فاضي زي ما احنا شايفين، هنبدأ نشتغل في نص الغرفة بحيث نكثف المبيد اللي موجود. في أي حاجة موجودة حتى هتبدأ تتخنق من المكان وتبعد عن المكان. زي ايه؟ زي مثلا البرص، برضو بيتقال عليه هنا الوزغ، او ابو بريس هنا في الخليج بيتقال عليه الوزغ، تمام. او التيتار بيتقال عليه تيتار. كويس. اي حاجة موجودة في ظل الريحة اللي هتبقى موجودة وهيتشبع بيها المكان تبدأ تهرب بره المكان. كويس. يبقى انا هدفي في المكافحة الشاملة، اهم حاجة في المكافحة الشاملة حشرات الزحفة عشان هتبان اكتر، تمام. وتعلمنا ان احنا نستكشف علشان نشوف في اصابه. لو العميل حتى موجود ومش واخد باله او مش متخصص، مش هيعرف ان في اصابه في المكان او مفيش. احنا علشان اضرب الموضوع كويس بالممارسه هنعرف المكان ده مصاب بحاجه تاني غير المستهدف اللي العميل بيطلبه ولا لا، تمام. حاجه زي كده مثلا شباك مفتوح ومفروض ان انا هرش، فلازم وواجب عليا ان انا اقفل الشباك، علشان لو انا برش والشباك مفتوح المبيد ده اللي انا بشتغل بيه هيتسرب لبره، فاي حشره هنا تقدر تقاوم. زي مثلا احنا اتفقنا ان حشره الصرصار تقدر تكتم نفسها من نص ساعه لساعه الا ربع، تكون قدرت تهرب من مركز الخطر اللي هي موجوده فيه. يبقى هنقفل الشباك. في تكييف هقفله، لازم اي تكييف موجود عندي عند العميل نقفله قبل ما نشتغل. في مروحه هنقفلها، في بلكونه نقفلها، المكان يبقى محكم الغلق تماما قبل ما ابدا اشتغل. طب واحد هيقول لي التكييف ما هسيبه شغال عشان الريحه. هقول لحضرتك التكييف ده فكرته ان هو ياخد الهواء اللي في الغرفه ويبدا يجدده، ياخد الهواء ويجدده، فهو هياخد الهواء بالريحه اللي موجوده. فطول ما انت قاعد داخل الغرفه بعد ما انا رشيت وبعد ما خدت فترة الأمان بتاعتك اللي هي 4 ساعات أو 3 ساعات، هتلاقي برضو ريحة موجودة، لأن التكييف تشبع من الداخل بالهواء بريحة المبيد، فهتبقى موجودة لأطول وقت ممكن، شامم من الريحة وزهقان من الريحة. فعلشان كده احنا بنتفق قبل ما اشتغل عند العميل أبند التكييف، يعني أقفل التكييف، أبند، تمام، أبند التكييف، أبند مروحة، أبند شباك، يعني أقفل الشبابيك. اي منفذ تهويه لازم يتقفل تماما قبل ما اشتغل. ده بيديني سرعه مكافحه اكتر واسرع. انا لو فاتح شباك، لو فاتح تكييف، لو فاتح بلكونه وانا شغال، نسبه المكافحه هتبقى قليله مني، لان المبيد هيتسرب مني للخارج ومش هيستهدف المكان اللي انا بشتغل عليه. ده حمام اعزكم الله من المصادر عندي البلاعات، لازم وانا شغال افتح واشتغل، والبلاعه الرئيسيه في الشارع افتحها واشتغل واقفلها تاني، تمام. ما ننساش مصادر الاصابه، خصوصا في مشكله هنا في الخليج ان حشرات الزحفه كتير جدا، سواء سماسيم او نمل يعني او صرصار،
تمام. فبنبدا نشتغل في الاسفل او الزوايا والاركان، وابدا اشبع المكان كله بالكامل بالمبيد بتاعي. اي حشره موجوده غير المستهدف منه هتبدا تبعد عن المكان، وغير اللي هو هيبدا يموت في المكان. تمام. عناكب، تيتار، لو البرص جه عليه هينزل ميت، البرص هيبعد عن المكان. واشبع الارضيه كلها بالمبيد، هياخد في وشي كذا حشره، حتى اكتر من المستهدف منه. كويس. فبرضه ما بقاش حاصر نطاق تفكيري في الحشره اللي بيقول عليها العميل. في المكافحه الشامله انا اللي بفكر هشتغل على ايه، وايه اللي موجود عندي في البيت، وايه اللي ممكن نيجي للبيت. بفكر مستقبلا. كويس. دي حلقه الوصل اللي بيني وبين العميل. الثقه والمصداقيه انا اللي بخلي العميل ياخد فكره عني ان انا كويس او مش كويس، امين او مش امين. تمام كده. ماشي. دلوقتي المفروض ان احنا بنبدا نتعامل تحت على حشرات الزحفه، وبنبدا نتعامل على القوارض. طبعا الطعام الشمعيه هكتب لكم اسم الماده الفعاله بتاعتها، والحشرات الزحفه المبيد بتاعي هبدا اكتب لكم الماده الفعاله بتاعتي. طبعا الاسم التجاري بيختلف من مصر للخليج او من مصر للامارات. تمام. طبعا انا هنا في الخارج هبدا افتح البلوعات بتاعتي وابدا اتعامل عليها. تمام. علشان هي لو في حشره هنا متجمعه هتبدا تاذي لي المكان بتاعي جوه. ده اهم حاجه عندي، لازم اامن بره. حتى لو انا هامن عند الجار، شوفوا، لو انا هامن عند الجار يبقى انا امنت مكاني. كل ما ابعد الخطر عن العميل بتاعي يبقى ده كويس جدا للشغل بتاعي. يبقى انا برضو تفكيري يبقى سابق خطوه. هروح عند الجار، ممكن الشكوى الرئيسيه مش من عند العميل بتاعي، لا، من عند الجار. مش مشكله لو انا فتحت بلاعه الجار ورشيت، دي هتبعد عني العميل ومشاكله لمده 6 شهور. لكن لو هنا البلاعه نظيفه وبلاعه الجار فيها حشرات، هتبدا تتنقل من مكان لمكان، او هتبدا لو هي مفتوحه هنا عند الجار هيبدا تخش لان قريب خط سيره، فهيبدا يخش عندي. تمام. ابدا برضو احط الطعام الشمعيه بتاعتي زي ما اتفقنا، اديني حاططها. تمام. زي ما يدور المبنى نفس الموضوع. كويس. هنا طبعا انسب وقت لرش السماسيم الصبح بدري او بعد الغروب، مش في الشمس. عندي مشكله نمل كبيره عاوز اقضي عليها، يبقى ما ينفعش وقت الشمس لانها اساسا متخبيه. يعني احنا دلوقتي لو بصينا مع بعض على الارض نضيفه تماما، ما فيهاش نمل خالص. لكن بعد الغروب او قبل الشمس ما تحمى هتلاقي انتشار النمل. يبقى انا لما العميل يكلمني ويقول لي تعالى لي دلوقتي حالا والساعه معايا الساعه 3 مثلا وقت عصر او وقت الشمس حاميه، اقول له معلش يا اما هاجي لك الصبح بدري يا اما هاجي لك وقت الغروب. يبقى انا اختار انسب وقت الحشره موجوده فيه. تمام يا باشمهندس. يبقى الكلام لحضرتك، انت حضرتك عارف الحشره اللي انت هتقابلها دي انسب وقت تكافحها امتى. مثلا عندي مشكله بعوض، ما ينفعش اروح الصبح، ماشي، ما ينفعش اروح وقت الشمس. انسب وقت للبعوض وقت الغروب، وقت انتشاره، عشان تبدا تتعامل والحشره موجوده. لكن هتشتغل الصبح بدري علشان تقول كده كده لما المبيد موجود، احنا قلنا المبيد هيتبخر ويروح. حراره الشمس هنا بتوصل ل 45 وممكن تعدي لحد ما توصل ل 50. يعني المبيد ايا كان اللي انت هتشتغل بيه هيتبخر في الجو لحد المغرب، فهيتبخر يبقى مفيش تاثير. لكن لما حضرتك تشتغل على البعوض وقت الغروب وقت الحشره ما موجوده، يبقى هتاخد المبيد ده اللي انت اشتغلت بيه على الحيطه هياخد طول الليل تفاعل مع البعوض، طول الليل تفاعل مع البعوض. يبقى العميل وقتها هيحس فعلا بنتيجه الرش اللي انت رشيته. لكن لو انت رشيته الصبح بدري وهو الراجل يجي على المغرب هيلاقي في بعوض بيلدغ وعادي خالص كانك انت ما رشيتش. يبقى انت تختار الوقت الصح اللي تشتغل فيه. ما ينفعش اجي اشتغل دلوقتي على سماسيم وقت الحر ده، لان العميل هيتبخر برضو المبيد بتاعي، وهتيجي بالليل وهتلاقي السماسيم رجعت تاني او المطبخ. الكباتات طبعا اللي هو النمليه زي عندنا في مصر، احنا هنا بنقول عليها كباتات، لازم تبقى فاضيه تماما زي ما اتعودنا عشان تشتغل بحرص، لانك انت بتشتغل بمبيد. فما ينفعش المبيد بتاعك يجي على اي اغراض اكل او شرب، حتى لو هم مغلفين وحتى لو هم مغلقين. الامان لازم يكون درجه اولى عند حضرتك. تمام. زي ما احنا شايفين كده كله فاضي عشان تشتغل بامان.
هو كده كده العميل هيجيب قبل ما يجيب العفش بتاعه هيجيب شركه يعني تنظيف علشان ينظف اللي احنا عملناه كله فاضي، نقدر نشتغل بامان من غير اي مشكله، من غير اي اضرار على العميل. تمام. طبعا لازم اتاكد قبل ما اشتغل ان التكييف مغلق والشباك مغلق، لو في شفاط لازم يكون مغلق. تمام، علشان تسريب الهواء للخارج. ده وقتها هضمن ان الشغل بتاعي كويس جدا وجايب اقصى نتيجه بعون الله. دي منطقه مقدمه المنزل بتاع العميل، وفي قدامي بلاعات هشتغل على مقدمه المنزل وهشتغل على البلاعات علشان لو فيها حاجه برضو هترمي عند العميل جوه، يبقى انا برضو قصرت في شغلي. يبقى كل تامين العميل من قدام البيت ومن خلف البيت ومن داخل البيت تبعي. ما اقولش ان انا شغلي داخل البيت مش مشكله بقى، اللي يحصل بره، لا ما يصحش. انت العميل بعتك او جابك عشان انت متخصص، فهتدله على الصح ايه، وممكن تكون ازيد من الشغل بتاعك بس هيتخدم الشغل بتاعك فتعمله. ما تقولش اصل انا هاخد قرشين فده كده زياده، لا، ما دام اللي انت هتعمله ده في صالح الشغل بتاعك داخل المنزل اعمله. تمام. وتاكد تماما ان ربنا هيديك وهيجازيك خير على اللي انت عملته. انت كده بتجعل بيت امن، بتجعل بيئه خاليه من الحشرات، دي في ميزان حسناتك. تمام. دلوقتي بنشوف الرش بيبقى عامل ازاي. بعد الرش لازم اقفل الكبت معايا علشان ازود كثافه المبيد جوه الكبت نفسه زي ما احنا شايفين. وابدا اقفل الكبت علشان لو في اي حاجه تبدا تموت، لكن لو سايب الكبت مفتوح هيتهوى، نسبه المبيد اللي داخل الكبت هتبقى قليله. ماشي. اهم حاجه ده برضو من مصدر الاصابه البلاعات اللي هي اصلا جايبه من البلاعه الخارجيه اللي في الشارع اللي احنا شفناها. اهم حاجه ده المصدر عشان الصرصار بيبقى بايت هنا. وفوق الرخام نرش عليه عشان دي السماسيم او النمل. لازم الرخام والجدار اي مكان كده كده العميل مش موجود، فانا بشتغل بحريتي وبامان اكتر. بقفل كل حاجه انا فتحتها عشان اكثف المبيد بداخل الغرفه او بداخل المطبخ او بداخل الحمام. مكافحه الحشرات اسلوب حياه معاك، لازم تكون بتحب انت بتشتغل فيه علشان تديله. كل ما تدي مهنتك هتديك. طبعا فتره الامان اللي انا بديها للعميل 4 ساعات، يعني العميل مش هيدخل المكان ده الا بعد 4 ساعات، يعني بعد 4 ساعات هيبدا ينظف المكان ده. طبعا 4 ساعات كافيين جدا لاي حشره هنا موجوده ما تقدرش تكتم نفسها الفتره الطويله دي فبتبدا تموت. بيجي العميل بيلاقي صرصار مقلوب على ظهره. طبعا في معلومه كنت انا قلتها قبل كده بس حبيت اذكركم بيها. لو انا عندي عميل بيدعي ان الصرصار ده هو اللي ضربه هو اللي موته، مش ميت موتة المبيد، اعرف ازاي كمتخصص ان العميل بيدعي والصرصار ده مات من المبيد او فعلا العميل هو اللي موته؟ لو صرصار مقلوب على ظهره يبقى ده ميت موتة مبيد، لو صرصار ميت على بطنه يبقى العميل موته. تمام. لانه لما انا بالمبيد بتاعي شمه مات او جه على جسمه مات، تقله كله في ظهره بيبدا نازل مقلوب على ظهره. لكن لو العميل شافه وموته بيبدا برجله اعزكم الله بيخبطه فبينزل ميت بطنه تحت وظهره فوق. ففي الحاله دي لو بطنه تحت وظهره فوق العميل فعلا موته، لكن ظهره تحت وبطنه فوق يبقى ميت مبيد او مخنوق من المبيد بتاعي، يبقى شغلي انا هو اللي جاب نتيجه. تمام. لازم نقفلها كده. اي كابل فتحنا لازم نقفله. الكهرباء الاضاءه يعني جوه الغرفه بعد ما نشتغل بنغلقها وبنغلق الباب. لازم نشتغل نخش زي ما خرجنا بالظبط، ما نعملش اي مشكله، ما نسيبش مثلا تكييف مفتوح، ما نسيبش شباك مفتوح، ما نسيبش اضاءه مفتوحه، ما نسيبش مصدر ميه مفتوح. لازم ااكد ان في الحاله دي انا بشتغل العميل مش معايا اساسا في الفيلا، فلازم يبقى واثق في الناس اللي جابهم. ما ينفعش ابقى فاتح كل حاجه وماليش دعوه بقى العميل هو اللي يجي يقفل. مش صح. العميل مش هيجيبك تاني وهياخد انطباع عنك انك انت حد مش كويس.
يا ريت اللي بيشوف الفيديو اول مره يشترك في القناه ويفعل زر الجرس، وارجوكم شاركوا الفيديو مع الغير، دوس اعجاب، ولو في اي تساؤل عند حضرتك اسالني وانا هبدا اجاوب عليك. معاكم اخوكم مهندس وائل محمد نجيب. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.